نوضح لكم وغادي نصدمكم، هو هذا اللي غنجاوبك به، وان القفطان اللي لبست لبناتي انا راه لبستو لهم مع 6 ديال العشية، وعندي الوقت وعندي les vidéos البنات ديالي لبسوه مع 6 العشية، والفيديو حطيناه مع شي 8:30 ديال العشية، حطينا الفيديو ديال بناتي، والفيديو ديال الفنانة باطمه راه ما تحط حتى المورا 10 الليل. يعني انا بغيت نقول لكم راه انا اللي لبست القفطان الاول، وانا ما عندي حتى شي قصة بهذيك الفنانة وعزيزه عليا، وهي صراحة تقلقت مني وبلوكاتني، وبغيت نقول لها من هنا انا صراحة انا ما عندي معاها حتى شي حساسية، بالعكس نقول لك انا عزيزه عليا، وانا كنت لبستها هذه مده عامين. انا بغيت نقول لها هنا راه ما قصدهاش، وما كنتش عارفه انا واش كنعلم الغيب باش عرفت غتلبسو ذاك النهار. انا القفطان واش كاين شي قفطان كيوجد في ساعة؟ كنعاود ناكد الناس كلهم اللي متبعيني عارفين بان بناتي، وهذاك العرس اللي كنت فيه راه كان فيه 400 ديال الناس، وشافوا البنات اللي عندي لبسوا مع 6، والفيديو تلاح مع شي 8 8:30، عاد في الليل خرج الفيديو ديال الفنانة. يعني الغلط هنا ماشي ديالي، ديال ال styliste اللي لبستها، راه هي اللي عطاتها واحد القفطان اللي هو خارج السوشيال ميديا 4 شهور، وانا ماشي اول وحده درته، انا رابع وحده درت القفطان. ولا يدرس الحبيب.